صلاتك بالزوج الشريف وإياك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم تلك آيات الكتاب المبين. إنا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا يا نعم إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ما شاء الله. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
مقام الصلاة. قالوا يا
اهدنا الصراط